السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. النهارده هكلمكم عن أسعار ومواصفات غسالة LG فوق اتوماتيك 13 كيلو 2020. غسالة LG 13 كيلو LG فوق اتوماتيك المقدمة من شركة LG في جمهورية مصر العربية والمملكة العربية السعودية والكويت والإمارات المتحدة. شركة LG من أهم شركات صناعة الأجهزة الكهربائية، وتعمل الشركة على إنتاج جميع الأجهزة مثل الغسالات والبوتاجازات والديب فريزر. تستخدم الغسالة في تنظيف الملابس بطريقة سهلة وسريعة موفرة للوقت والجهد بعكس الغسيل اليدوي المتعب. يوجد الكثير من أنواع الغسالات بمواصفات وأحجام، ولكل منها سعر مختلف، ومنها غسالة LG فوق اتوماتيك 13 كيلو. تعتبر شركة LG الكورية من أفضل الشركات المتواجدة لصناعة الأجهزة الكهربائية بكفاءة، مثل الثلاجات والغسالات وجاليات الصحون وأجهزة الطهي والمكانس الكهربائية والأجهزة المدمجة والمكيفات وأجهزة تنقية الهواء وأجهزة إزالة الرطوبة. وتوجد فروع تلك الشركة في عدد كبير من البلدان، فتتوفر منتجاتها على تباينها في أكثر من 80 دولة. مميزات الغسالة LG فوق اتوماتيك 13 كيلو: مصنعة بأفضل الخامات التكنولوجية الحديثة، مزودة بحلة داخلية مصنعة من مادة الستانلس ستيل المضادة للصدأ والتآكل. تستخدم أي نوع من مساحيق الغسيل. مزودة بسخان كهربائي قوي لا تصدر صوتا عاليا أثناء التشغيل. مزودة بنظام تجفيف. عيوب غسالة LG 13 كيلو: ارتفاع سعر غسالة LG، لا تشتمل على نظام التجفيف بالبخار. قوة العصر محدودة حيث تخرج الملابس مبتلة. ذات صوت مزعج ويرجع ذلك إلى تلف رملان البلي سريعا. زيادة استهلاك الكهرباء، يصعب توفر قطع غيارها، تستهلك مياه بكمية كبيرة. بطيء معدل الدوران الخاص بها. مميزات خدمة صيانة غسالات LG: تقدم صيانة فورية وسريعة للعميل، حيث تصلك فورا عند الاتصال بهم للصيانة. تقدم أيضا صيانة وقائية للغسالة أو أي منتج خاص بشركة LG للحفاظ على المنتج. توفر قطع غيار أصلية 100% للغسالة وأي منتج خاص بهم. توفر إمكانية التواصل الفوري مع خدمة عملاء LG. توفر إمكانية الحصول على إكسسوارات المنتج بكل سهولة. توفر ضمان شامل ضد عيوب الصناعة. سعر مواصفات الغسالة LG: تشغيل صامت، موتور مانع للصوت، لوحة تحكم مضادة تماما للماء، مصنعة من مواد عالية الجودة ومقاومة للصدأ. الغسيل برغوة مكثفة، فصل اوتوماتيك بعد الانتهاء لتوفير استهلاك الكهرباء. تحتوي على 2 موتور، ومزودة بطلمبة لرفع المياه الصديقة، تلبيئة وضع حماية الأطفال، مدخلين مياه بارد وساخن، مدة العصر 20 دقيقة، تعمل بجميع أنواع المساحيق العادية. سعر غسالة LG فوق اتوماتيك 13 كيلو: سعر الغسالة في مصر 6400 جنيه. سعر غسالة ملابس LG تحميل علوي 13 كيلو و2 كيلو جرام بسعر 6523 جنيه. LG غسالة ملابس بسعة 13 كيلو فوق اتوماتيك، محرك انفرتر لون سيلفر ب 1369 جنيه. سعر الغسالة في السعودية 2400 ريال سعودي. سعر الغسالة في الكويت 240 دينار كويتي. سعر الغسالة في الإمارات 2400 درهم إماراتي. وبكده نكون قدمنا لكم أسعار غسالة LG، مميزاتها وعيوبها اللي فوق الاتوماتيك 13 كيلو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.